يلا فاسيو كامل الوصفات اللي تاع البيتزا كاري، وشوفوا هادي اللي مستحيل ما نجيكش كيما تاع برا على ضمانتي، ونتحدى اللي تجربها وما تخرج لهاش كيما خرج لي انايا. للمكونات هنايا درت كاس حليب، كاس ماء، ملعقه سكر، ملعقه خميره ما تعمروش بزاف، كاس نص صباعين زيت، 5 كيسان فرينه، ملعقه ملح، وربع ملعقه خميره تاع الكاتو. خلطوا كلش في بعضها ما يهمش، ماشي اوبليجي لازم تخليها تخمر ومن بعد تعاودي تزيدي فرينه، هذه غير مكله. حطي كلش على خطره وبداي لمي. شوفي انايا ما ضفت حتى حاجه، درت كل شيء على خطره وجاتني عجينه متماسكه وطلقه شويه روحها ماشي بزاف كيما راكم تشوفوا كيفاش جايه. 5 كيسان هادو دات لي يعني قد ساشيات تاع الفرينه، يعني خدات لي كيلو قد. ومن بعدها لازم علينا شويه نعجنوها، ماشي حاجه اقل واحد 5 دقائق ماكسيموم حتى تولي بهذا القوام. من بعدها كي تعاود تريح راح تزيد تعاود تولي خير وخير. نغطيوها ونخليوها على اقل واحد ساعه ولا ساعتين. الصوص تاعنا عندي طماطم هنايا قطعتها بمرسوات كبار وحبات الثوم خليتها طيب، ومن بعدها بعد ما طابت ضربتها بالبراميكسر كيما راكم تشوفوا. من بعدها نعاود نردها للنار وندير لها لي زيبيس والملح. من بعد درت ملعقه طماطم مصبره في كاس وخففتها بالماء وضفتها وخليتها تطيب. بعد ما حليت العجينه انا راني ديجا قصيتها 3 مرسوات، يعني كيلو فرينه دات لي يعني درت 3 سنيوات كبار، يعني بالحجم الكبير تاع 40 على 30. انا حديتها بسمك رقيق باش تجينا رقيقه، وزيد تاني راهي فيها خميره سما تزيد تعاود تطلع، يسمى من احسن ما تخشنوهاش باش ما تجيكمش يعني كيما اغلب الوصفات ديما نشوفهم خشان. وهنا الحواشي لحيتهم وعاود لميتهم باش نزيدهم مع الخبيزات الاخرين، خليهم يريحوا شويه برك عاودي يطلقوا لوحديهم، تعاودي تقدري تحليهم بكل سهوله. هنا قبل ما نحط العجينه راني ديجا يعني دهنته بالزبده والسميد، ومن بعدها حطيت العجينه وثقبتها بالشرفيطه. درت لاصوص نتاعي كتروا شويه، احسن انكم تكتروا باش تجي يعني تشمخ مليح، باش كي نحطوها في الفرن تتشرب كامل هذيك لاصوص باش تجينا من تحت مقرمشه ومن فوق يعني تجينا هكا شويه مشمخه. هنا بعد ما طابت شربت كامل هذيك لاصوص، زيد تعاود درت لها شويه خفيفه برك، زينتها بشويه زيتون. يعني البلا هذا راهو دادي 12 حبه تاع بيتزا. فرماج رابي انا درت فرماج العادي تاع نابولي، ونعاود نردها للفرن في قسم ما يعني يدوب الفرماج برك في حوالي دقيقه فقط. خرجتها وزينتها بالمادنوس والهريسه والمايونيز والثوم. انا كان عندي الثوم زوقتها بالثوم، تقدروا ديروا فيون داشي ولا بولي اشي. وهذه هي النتيجه. ما تنسونيش بالمتابعه ولايك كومنتار. باي باي.